ينطلق منهج الاعتدال من قاعدته الأساس، وهي الصفة السليمة للتفكير عبر مهارات التعلم التي تصنع الشخصية المتكاملة من خلال الدور المحوري للأسرة ومؤسسات التعليم التي تتشكل في بيئتها الحاضنة عقلية ووجدان النشء، لتكون مخرجاتها على قدر كفاءتها وإخلاصها لرسالاتها. من أبرز مرتكزات الاعتدال في الإسلام أن أحكامه جمعت بين الثبات في الأصول والمرونة في الفروع، ولذا قرر العلماء أن الفتاوى والأحكام قد تتغير بتغير الأزمنة والأمكنة والأحوال والعادات والنيات. قال ابن القيم عن ذلك: هذا فصل عظيم النفع جدا، وقع بسبب الجهل به غلط عظيم على الشريعة،